السلام عليكم، ازيكم احلى متابعين؟ عاملين ايه النهارده؟ طبعا الفراخ. احنا كلنا عارفين الجو اللي فات كده كان مشتي، وكان جو هوا بسجعة كده. وطبعا الشتاء اثر على الفراخ عندنا عشان خاطر النور قطع عليهم شوية. النور قطع عليهم فترة فلازم هيجيلهم بنظام برد كده، او عطسة، او خرخشه على الصدر كده. فكل الحاجات دي هنحلها ان شاء الله، وهنحط كده ايه، دواء كده سحري هيظبطهم لك وهيخليهم ما شاء الله حلوين. ما تقلقيش يعني. طبعا النور قطع عليهم لازم من تغيير الجو، لان النوم كانوا في جو دفا وكده. فما النور قطع الجو برد عليهم، فعملوا عطسة كده وخدوا برد مننا. فان شاء الله هحلوها. طبعا عملت خلطات وبتاع فايه، ما جابتش نتيجة برضك. لما يكون عندهم خرخشة على الصدر والحاجات دي بتغيب معاهم يعني، مش بتطلع بسرعة. فانا جبت دواء كده، دواء اطفال كده، هي ان شاء الله هيظبطهم. ولو معايا في الفيديو برضك هتسمعوا خرخشة الفراخ كده. ما كانتش عجباني كده، فانا جبت لهم ايه، حاجة كده ايه موسعة، موسع يعني شعب هوائية كده، وحاجة طارد للبلغم. وهحطها لكم معاكم، وهوزن معاكم النهارده برضك عشان اشوفوا الوزن بتاعهم. ماشي معانا ولا ايه؟ الحمد لله ماشي. والفراخ حلوه اهي. شايفين الفرخ الصغنن ده لسه زي ما هو صغير، بس ما شاء الله زاد شويه اهوت. كنت فاقده في الامل يعني. ما شاء الله حلو اهو، شايفين بيزيد يعني وحلو. والفراخ التانية حلوة اهي، دخلت على كيلو الا ربع اهي. ما شاء الله حلوة. هوزن معاكم برضك وهوريكم الوزن عامل ايه. وطبعا الكتمة قوي برضك بتعمل كده، والفرشة ما تكون بايظة تحتيهم بتعمل خرخشة كده، والصدر والكلام ده كله. عشان تعرفوا اللي لازم ايه نحافظ على فراخنا وكده. ف يعني اهم حاجة التهوية، والفرشة تكون نظيفة. عشان خاطر الحاجات دي بتيجي برضك تقولي ده انا مقفله على فراخي، والفراخ ما هوهاش ومش عارفه. والمهم بتعمل صوت كده، خرخشه كده، مش عارف ايه والكلام ده كله. عشان خاطر برضك لو الفرشه عندك مبلوله، او الريحه فيها مش متظبطه، بتعمل كده برضك. بيعمل خرخشه كده وكتمه في النفس. ما شاء الله. وزنهم بقى حلو اهوت، بقوا فراخ يعني كده. يعني حوالي، مش فاكرة، هما بقى تقريبا عندهم 20 يوم كده. ووزنهم يعني حلو. هما طبعا في انواع فراخ الوزن بتاعها ما بيفرش كده إلا لما يبقى يعني يعدي 30 يوم. بتلاقي ايه وزنهم فار مرة واحدة كده. انا الدورة اللي قبل ديت كانت الاوزان بتيجي معايا بسرعة عن الدورة دي صراحة. بس يعني ايه، حلوين برضك ماشيين معانا. بيبقى على حسب نوع الكتكوت. النوبة دي كنت جايبة الكب، مش عارفة النوع دي اسمه، نوع كده غريب. الدكتور يعني كان جاي لي عليه. فبيبقى فرق من نوع فرخ لنوع فرخ وكده. هو بيفرق في الحجم، بس ما شاء الله حجمهم حلو اهوت. تقريبا كده عندهم 20 يوم، ووزنهم حلو ما شاء الله. ماشيين معانا اهوت بالخلطات والحاجات ديت. هتخلي الفراخ عندك طعمها حلو ووزنها حلو. طبعا انا مش عاوزه اخشش علاج من بيطري وكده. طبعا انا جبت لهم دواء اطفال كده برضك، عشان خاطر دواء الاطفال ما بيبقاش فيه تأثير قوي على اللحم، يعني ما بتعبهمش قوي. بص انا صفرت الميزان اهو، همسك معايا واحد. طبعا الميزان 700 جرام يعني. ما شاء الله الميزان 700 جرام اهوت، يعني داخل على كيلو الا ربع اهو. 700 جرام حلو برضك، يعني مش، هو الوزن ضعيف شوية بس. يعني في الاوزان بتبقى اعلى من كده كمان. بس يلا حلوين يعني، عشان هم ما شاء يعني كانوا تعبوا مننا شوية، خدوا برد وكده. دي ما شاء الله
715 جرام اهوت. ان شاء الله حلوين برضك. في فراخ كده بتبقى كسلانه بس بتعدي ما شاء الله، اما تبقى عندها 30 يوم كده بتعدي معاكي الاوزان وبتبقى حلوه. يعني ما تقلقيش لو الوزن ضعيف معاكي وتقولي لا الفراخ دي برضك ما شاء الله 700 جرام اهو، حلوين يعني داخلين على كيلو اهوت. تقولي لا ده انا ما تفقديش فيهم الامل، يعني ما شاء الله هيكبروا وهيبقوا حلوين برضك ووزنهم هيمشي معاكي وهيبقى حلو. انا كانت الدورة اللي قبل دي طبعا اوزانها كانت حلوة بتجيب دغري، عشان كنا داخلين برضك في جو هوا كده يعني حلو بين الشتاء والصيف وكده، تبقى الفراخ معاكي ما شاء الله حلوة يعني. لكن دي كنا الجو بقى بيبرد نوبة وبيعمل نوبة، فلسه بقى جو متقلب يعني، حلوين وبقوا فراخ اهو ما شاء الله. عملوا كده طول ما هما لسه ما كسوش ما ريشوش وكده هيجيبوا معاكي وزن وهيبقوا حلوين يعني في الوزن. هيبقوا حلوين في الوزن ان شاء الله. واحنا مع بعض اهوت لاخر الدورة، وكل ما بيحصل لهم حاجة بجيب. بص جبتي بردك ايوان دي دواء اطفال، دي طرد للبلغم، دي ما شاء الله طرد للبلغم، دواء اطفال كده عشان الدواء الاطفال بيبقى يعني ايه حلو كده صحي، بدل ما اجيبه مضاد حيوي والكلام ده كله ويتعب الفرخ واجيبه حاجات على الفاضي. والتاني طبعا انا بحبش ادي الفراخ مضاد حيوي لان المضاد حيوي غلط يعني، وطبعا احنا بجنه لنا وبعمله لنا، ودي موسع للشعب الهوائيه. وطبعا مش هحطهم الاتنين مره واحده في السجايه، احنا هحط واحد واسيبه واحد، وهقول لكم هتحطوا ازاي وازاي المقدار المظبوط اللي انت تحطيه في الميه عشان ما تكتريش، لان طبعا الدواء كتره غلط يعني القلب الفرخ ضعيف. ما تحاوليش ان انت تحطي كميه كبيره للفرخ وبعد كده تقولي الفرخ ماله، لا بتحسبي الفراخ عندك وبالكيلو وبتعرفي. يعني مثلا انا بحسب على الواحد مثلا نص كيلو، يعني العشرة دول هيجوا 5 كيلو، فانا بتحط النص يعني نص ال5، يعني الفراخ بتاعتي 5 كيلو احط نصهم احط النص 2.5 او 3 جرام بس، زيادة عن كده ما تحطيش عشان خاطر قلب الفرخ بيبقى ضعيف يعني، فما يستحملش يعني ان انت تحطي العلاج الكتير عشان ما تجهديش وتتعبيه ويتعب منك اكتر. بل ان انت بقى هتعجلي هتعملي. انا حطيت 3 سم اهوت وبحطه في الميه يخلصوا السجايه يعني 12 ساعه كده، واحط تاني من اللي هو الطرد البلغ، يعني دي 12 ساعه ودي 12 ساعه على حسب ما يخلصوا السجايه. 8 ساعات لو خلصوا السجايه على 8 ساعات حط الطرد للبلغم الدواء التاني، دواء اطفال كده حلو وصحي للفرخ عندك. وطبعا هم لسه يعني عمرهم صغير، فانا حطيت لهم عشان خاطر اما يجي بقى ما شاء الله يشيلوا لحم ونذبح منهم وكده ما تبقاش نحط لهم اي ادويه. قلت الحقهم كده عشان ما يتنش البلغم صدرهم بخرخش كده وبرد وتعبانين ما يكبروش معانا وكده، فانا لحقتهم بالدواء دي وحطته لهم. وزي ما قلت لك الفرخ مثلا الفراخ عندك 10 كيلو بتحط 5 كيلو 5 سنتي من الدواء، يعني كل يعني توزيني وتحط النص. مثلا الفراخ بتاعتك عندك 20 كيلو احط النص، احط 10 سنتي هما 5 كيلو بس. يعني الفراخ اجملها كلها انا بوزن واحد وبشوف مثلا وزنت دي نص قيمتهم كلك يجي نص كيلو، فطلعوا مثلا 5 كيلو، فانا هحط 2.5 3. انا حطيت 3 سنتي عشان انا ان شاء الله عندي اكبر من كده. ولأول مرة يشوف قناتي ينزل اسفل الفيديو ويدوس على الاشتراك، وما تنسوش اللايك عشان اللايك بيوصلنا لاكبر كم من الناس ان هم يشاهدونا يعني. فما تنسوش اللايك يا حبايبي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله اكبر والعزة بالله.